السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا ہمارا سبق ہے سورۃ النساء کی آیت نمبر 106 سے لے کر آیت نمبر 110 تک۔ چلیں اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام کے ساتھ اپنی آج کی کلاس کا آغاز کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ واستغفر اللہ ان اللہ کان غفورا رحیما۔ ان اللہ کان غفورا رحیما۔ واستغفر اللہ ان اللہ کان غفورا رحیما۔ ولا يجادل عن الذين يختانون أنفسهم. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم. إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم. إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى. وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول. وكان الله بما يعملون محيطا. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله. يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى. من القول. وكان الله بما يعملون محيطا. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا. فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة. أم من يكون عليهم وكيلا. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا. فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو قرآن پاک کو پڑھنے، اس میں عمل کرنے اور اس میں غور و فکر کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔